دي الطريقة الصحيحة يا جماعة لتقليم أظافر الكناريا. بصوا كده، لو هتلاقوا في هنا كده خط أسود، الخط دوت هو احنا منجيش جنبه. هنلاقي كده لو بصينا جوه هنلاقي دي شعرات دموية، منجيش جنبها، نحاول ايه من فوقيها كده ونقص. ده اللي هو ايه بس أهم حاجة الضفر الزايد، يعني مش كل الضوافر. دي يعني عملية مهمة جدا. نحاول بس نتلاشى موضوع ان احنا نقص المنطقة اللي هي السوداء ديت، او منطقة شعر الدموية، عشان ما نجرحش الطائر. دي الطريقة الصحيحة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.